السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين الصحه، لاباس كلشي مزيان. كنتمنى هاد الفيديو نلقاكم بصحه جيده ان شاء الله. انا اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد القفطان كنخدمو ودرت له هاد الزواقه هادي، هي اللي غادي ندير معكم دابا ان شاء الله. هانتوما خدمتها ولصقتها على الثوب، وكاينين اللي كيتخدموا على الثوب، هادو كنخدموهم وكنلصقوهم على الثوب. هانتوما كتخدمي الزواقه وكتلصقيها، كتخيطيها على الثوب. هانتوما هنايا درت حبكت الثوب هو الاول ودرت عليه هاد، باقيين عندي الخيوط باقي ما لصقت هادشي، باقي غندفن كاع هاد الخيوط ان شاء الله ملي نكمل. هانتوما هنايا درت الاعمده الاول، درت داك سميتو الحبيك ديال غرزه حشو وسلسله. هنايا درت الاعمده عمود سلسله عمود سلسله ان شاء الله، مازال غادي ندير عليهم الطرس اللي غادي ندير من هنا وغنشاركو معكم ان شاء الله. وغادي نجمعوا بالملاقيه، الملاقيه حتى هي غادي نشاركها معكم ان شاء الله. دابا انا غندير معكم هاد الزواقه. بسم الله. باش غنبداو كنجيبوا كروشي من رقم 12، انا كندير رقم 8، الحرير ديال القصبه 4 الشعرات. بسم الله. كنديروا دائره السحريه. بسم الله. كنديروا 3 ديال السلسلات، نديروا 3 ديال الاعمده، 3 ديال السلسلات كيتعتبروا عمود، جوج ديال السلسلات، 3 ديال الاعمده، هما كنجبدوا الخيط كنسدوا الدائره ديالنا، كنطلعوا ب3 ديال السلسلات، كنقلبوا العمل، كنطلعوا 3 ديال الاعمده، جوج ديال السلسلة، 3 ديال الأعمدة. غير بشويه بشويه البنات، المبتدئات اما اللي كيعرفوا يخدموا راه كيشوفوا كيعرفوا الأعمدة وكيعرفوا السلسلات والغرز الحاش والبيكو كلشي كيعرفوهم. اللي الله بداو خص غير يعرفوا كل غرزه سميتها. هنا كنطلعوا 3 ديال السلسلات، كنديروا 3 ديال الأعمدة، جوج ديال السلسلات، هانتوما كنزيدو نطلعو 3 ديال السلسلات و3 ديال الأعمدة، العمود الثاني، العمود الثالث، جوج ديال السلسلات، العمود الاول، العمود الثاني. الزواقه ممكن ديروا ليها العقيق، هنا مولات القميص ما بغاتش دير العقيق،
ودابا غادي نديرو 3 ديال السلسلات هما، كنجيو لهنا 3 ديال السلسلات باش كنطلعو عمود، غادي نجيو ليها كنديرو عمود، وكنطلعو ب3 ديال السلسلات اخرين، كنقلبو العمل، كنجيو لهنا كنديرو 3 ديال الاعمده، ها هما 3 ديال الاعمده. دابا غادي نطلعو ب5 ديال السلسلات، 1 2 3 4 5، غنديرو 3 ديال الاعمده في نفس البلاصه، ها هما غنديرو 3 ديال السلسلات، وغنرجعوا للاعمده اللي كنا درناهم في الاول. ها هما هادي باش كنطلعوا الزواقه ديالنا، كنديرو العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، 2 ديال السلسلات، العمود الاول، العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث، سمحوا لي كنطلعوا ب3 ديال السلسلات، كنديروا عمود، العمود الثاني، العمود الثالث، 2 ديال السلسلات، نتوما هادو دائما كنطلعوا 3 ديال الاعمده، 2 سلسلات، 3 ديال الاعمده. هنا غادي نديرو 5 ديال السلسلات، 1 2 3 4 5. دابا غادي نديرو الكروشيه، غادي نرويو عليه الخيط 2 المرات، غادي نديرو اعمده بلفتين، 2 1 عفوا 2 3 4 5 كنديرو 12 عمود بلفتين. ثمانية 9 10. هانتوما 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، نزيد 1 12. دابا كنديرو 5 ديال السلسلات، 1 2 3 4 5. كنجي لهنايا الاعمده الاولين اللي كنا درناهم، منين بدينا كنمشيو للسلسلات باش طلعنا الاعمده، كنديرو غرزه حشو. هاهي كنقلبوا العمل
هادو دابا غادي نعمروهم غرز الحشو. كل سلسله كنديروا ليها غرزه حشو ديالها. تمام. واحدة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. غادي نديرو 3 ديال السلسلات. هانتوما غنجيو لهنا فوق كل عمود كنديرو عمود. العمود الاول ها سلسله، عمود الثاني كنديرو سلسله، عمود الثالث كنديرو سلسله، العمود الرابع سلسله، عمود الخامس سلسله، ونستمروا حتى نكملوا كاع الاعمده اللي عندنا. تمام. عمود سلسله، عمود سلسله. دابا انا درت 11 عمود هنا. هادي ما كتعتبرش عمود باش طلعنا الاعمده ديالنا. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 باقي هنايا. دابا غادي نطلع ب5 ديال السلسلات، 3 4 5. غنقلب العمل. نتوما غادي نديرو فوق كل عمود عمود. في الاول درنا واحد السلسله، دابا غادي نبقاو نديرو 2 ديال السلسلات. هنا 1 2 فوق كل عمود عمود. نتوما 2 ديال السلسلات، فوق كل عمود كنديرو عمود، 2 ديال السلسلات. الزواقه سهله، غير كتسرحوا فيها يديكم كتطلع في سهل. جوج سلسلات كالعمود. دابا كنديرو 5 ديال السلسلات، كنقلبوا العمل ديالنا، كنجيو لهنا بين عمود وعمود كنديرو غرزة حشو. نتوما 1 2 3 4 5 بين عمود وعمود كنديرو غرزة حشو. 1 2 3 4 5. هنا ممكن تعوضوهم بغرزة البيكو الا ما بغيتوش ديروا هاد السلاسل. 1 2 3 4 5. هنا كنديروا غرزة حشو. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5.
3 4 5. غنستمر بحال هكا حتى نكملو الغرز ديالنا. 5 نحن انا كملتها. دابا غادي نهبط باش نكمل الاعمده اللي خاصيني في هادو عندي هنايا 12 راه عمود، هنا عندي 11 عمود، هنا عندي 11 عمود. دابا غادي نهبط باش نكمل 12 عمود. هانتوما درت 3 ديال السلسلات. غنجيو لهنا بحال كما كنديروا غرزه البيكو، كنديروا غرزه منزلقه. واحد جوج 3. كنرجعوا لهنا كنديروا غرزه حشو بلاصه فين خاصنا العمود كنديروه. دابا هاد 5 ديال السلسلات اللي درنا هنا غادي نديرو عليهم غرزه الحشو. 1 2 3 4 5 حيت عندي 5 ديال السلسلات. هانتوما غادي نطلع 3 ديال السلسلات هما. غادي نرجعوا للاعمده ديالنا، غادي نديروا 3 ديال الاعمده، 2 ديال السلسلات، 3 ديال الاعمده. نتوما البنات دابا غادي نوريكم كيفاش تبداو تلصقوا الزواقه مع هذه. هنايا درنا 5 ديال الاعمده لفتين، 6 7 8 اسمحوا لي 7 8 9 10 11 12. دابا ما كملت 12 عمود. غادي نديرو 5 ديال السلسلات، 1 2 3 4 5. غنجيو لهنا غنديرو غرزة حشو، كنقلبو العمل وكنديرو 5 ديال غرز الحشو. 1 2 3 4 5. كنطلعو 3 ديال السلسلات باش نديرو عمود فوق كل عمود، عمود سلسلة، عمود سلسلة، عمود. بعد ما كملنا 11 عمود غادي نديرو 5 ديال السلسلات، 4 5. كنقلبو العمل كنجيو لهنا فوق كل عمود كنديرو عمود، 2 سلسلات، عمود
جوج سلسلات، عمود مستمرة وكتنكملو كاع السلاسل. نتوما البنات دابا كملت كاع الاعمده اللي عندي. دابا غادي ندوز لهنا العمود الاخر اللي درت، غادي ندير فيه غرزه حشو. ها هي. دابا غادي نقلبوا العمل وغادي ندير 5 ديال السلسلات، 4 5. كنجي لهنا بين كل عمود وعمود كندير غرزة حشو، 5 5. نتوما غادي نكملو كاع السلاسل ديالنا وغنرجع لكم ان شاء الله. الزواقه ديالنا هي كملنا البنات، هي كملتها نتوما كتشوفوا. كنتمنى تعجبكم، تحاولوا تخدموها زوينه في القفطان، جلابه، ممكن ديروها حتى للبيجامه. نتمنى تعجبكم.